السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مع تحضيرات رمضان جبت لكم اليوم وصفة العقدة اللي نديروها في الشربة. هاد العقدة من زمان يديروها، ماشي جديدة. هنا نبداو الوصفة تاعنا. عندنا كمية صغيرة من الشحم اللي تجي في الكلاوي، ماشي الشحمه اللي تجي في الدواره، ربطه حشيش وربطه نعناع وعرف كرافس. التوابل كاملة كما حين تصيبوهم في الاسفل الفيديو. ونزيدوا لها شوية زيت، يا ربي ملعقة كبيرة تاع زيت باش تمشينا في ال hachoir. وبالنسبة للشحمه اللي تجي في الكلاوي، تروحوا عند ال boucher كي تشرو عليه كش حاجة حيمد لكم هذيك الشحمه كي ديمونديوها، ماهوش حيمدها لكم gratuit برك. بالنسبة الا كنتي تعرفيها حيمدها لك gratuit. نكملوا كامل هكا، نرحيوها ونزيدو نخلطوها هكا bien، نشكلوهم des boulettes كيما راكم تشوفوا. انا هاد الكمية خرجت لي 12 ولا 15 حبه تاع boulettes، يعني تشد لك 15 يوم. وكي نكونوا نطيبوا في الشربه نحطوا لها غير وحده من هادوما حتى تعطينا واحد البنه.